عم ابو علي. بدون اسم، لا تذكر اسمه. اسمع، وخر، يريد يودي ابني بداهيه. اجاني اربع مرات للبيت، اربع مرات للبيت هو وزوجته. قلت له عمو نايمين. يصيحوا له، احكي اسمه؟ لا، لا تحكي اسمه، لا. انتوا تعرفوه. يابا. هسه لا اقول لك بس شغله وليدي. خلاص. لا اقول لكم شغله، يقول جاري، جاري، سمعتوا انتوا؟ قال جاري، هو كذب، مو جاري. رحت للبيت ما موجود. شخص يعني حكى. حكى علي. بعض حكى. وقال ابوهم بصمه. شنو بصمة عمو؟ هاي علي مربع. يابا. وانا اللي اشتكي عليه. وجه رسالة له، يعني ما انا ما قدم اعتذار، عبالي نزل هاي فالي. عبالي من رحت له ينزل، يريد يودي، يعني اكو مثل يقول لو صعدني. انت قدم رسالة منه. انا قد رحت له. هو هسه جزء. هسه دا يسمعني كل زين. يابا، بس علي كيفك. ما اذكر اسمه، بس انا حقول شنو، ابو اللفافيه الخضراء، الخضراء اللي محكوم سنة وطلع من السجن. باوع، ابو اللفاف الخضراء تقول جاري. قدم لا. اعتذار. جاري ولا اعرفه عمو، بعيد. ورحت له، قلت له عمي انت جاري، ليش تحكي علي؟ يقول خاف يصوب واحد، شو لك علاقة؟ انهزمت، ما موجود بالبيت. ليش ما قدمت اعتذار؟ قانون يابا يحلكم. انا راح اخذك بالقانون والتصوير عندي. يا. اول كشف يا طلعه اولادي صوبني، الكشف يطلع انت مو جاري. ثاني غلطت علي وقلت انت بصمه، ابوهم بصمه، ويا ريت تشيلون، لا ويا ريت تشيلون ونخلص من عندكم، مو صحيح؟ يابا روح. هذا يابا، كله الدنيا بقلبي. باردة. الدنيا باردة. حرام عليك. الدنيا باردة. تحكي علينا بسوء. يابا، انت تقدر تروح له، ما رحت له. رحت ما له، ما موجود. قدمت. اكو عشيره. بس لح هسه خلينا ابن العشيرة لح اشتكي عليه. إيه هاي. هذا الشارب مو عليه. الدنيا باردة، انت تعبان. يلا. هاي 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 يا عمو. اخوان، اعذروني لان بالنسبة للحجي مغثوث من شخص، مغثوث من شخص.